النهاردة هقول لكم على طريقة هتخليكي تاكلي لحمة زي الزبدة. معروف ان اللحمة دي في المطاعم تعتبر اغلى قطعة لحمة، وهقول لكم ليه في الفيديو ده. يلا بينا كده ونشوف الطريقة. جبت قطعة لحمة وده وزنها 3 كيلو، قطعة كاملة كده على بعضها، ما تقطعيهاش. ممكن تبقى كيلو وممكن تبقى 2 كيلو وممكن تبقى أزيد من 3 كيلو كمان، زي ما تحبي. المهم تكون سليمة كده، قطعة واحدة. القطعية دي اسمها الريش أو الضلوع أو الريبس، دي كلها المسميات بتاعتها، وبتكون زي ما انتوا شايفين كده مخلية من العظم. وممكن طبعا تخليها زي ما هي بالعظم ده، لو حابه يعني ان انت تسيبيها بالعظم. وبعد كده لازم تنشفيها كويس قوي بالمنديل بالشكل ده. جبت هنا مستردة ودهنتها كده في كل مكان. وهنا جبت معلقه كبيره من الملح ومعلقه كبيره من الفلفل الاسود. يفضل انك تكوني طحنه الفلفل الاسود لسه فريش في البيت، بيكون طبعا نكهته قويه جدا وتحفه وبتدي تست عالي قوي. هخلط الملح مع الفلفل وارش على قطعه اللحمه بالشكل ده وادعكها كده. فايدة المستردة هنا إنها بتخلي الملح والفلفل يثبتوا على قطعة اللحمة كويس، وعشان كمان تديها اللون الغامق بتاع اللحمة دي اللي هتشوفوه بعد كده في الفيديو. قلبتها على الجنب التاني برضو وعملت نفس الخطوات. كده بقت جاهزة. في طاسة على النار هدهنها سنة زيت كده، والنار تكون عالية جدا والطاسة سخنة جدا. خلي بالك من الخطوات دي. هنزل بقطعة اللحمة تاخد اللون كده ذهبي من تحت، وبعد كده هقلبها على الجنب التاني. الطريقة دي هتحافظ على اللحمة طرية، لأنها بتحتفظ بالسوائل كلها بتاعة اللحمة. لكن لو النار هادية هتبتدي السوائل دي تنزل، وبالتالي اللحمة هتنشف منك وتشد. كده خلاص بقت جاهزة. جبت ورق فويل وحطيت عليه ورق زبدة، لأن غلط جدا يا جماعة اللحمة تستوي في ورق ألمونيوم على طول كده مباشرة. لازم بينهم تحطي ورق زبدة. وحطيت قطعة اللحمة كده في النص، وهبتدي أقفل عليها بالشكل ده. وبعدين هحطها في صينية، وانا كنت مشغله الفرن من قبل بربع ساعة يسخن كويس قوي وعلى اعلى درجة عندي. وبعدين هحطها في الرف اللي تحت، ما تكونش الصينية تحت قوي ملاصقة للنار ولا فوق قوي. انا بنزل الرف بتاع الفرن لتحت وبحط عليه الصينية دي. اول ساعة بتبقى على حرارة 200 درجة، وبعد كده بهدي النار على حرارة 160 درجة او اقل من النص شوية لمدة ساعتين. المدة يا جماعة بتبقى على حسب حجم القطعة بتاعت اللحمة. يعني لو كيلو هتقعد ساعة، لو 2 كيلو هتقعد ساعتين، وهكذا. أنا عندي القطعة هنا 3 كيلو فهي هتقعد 3 ساعات. أول ساعة على نار عالية وآخر ساعتين على نار هادية. بعد كده بطفي الفرن واسيبها جواه، مخرجها الا لما تهدى خالص وتبقى دافيه كده، يعني حوالي ساعه الا ربع كده. بخرجها وبتكون جاهزه معايا اهو. نفتحها بقى كده. الله الله على الجمال، شايفين الحلاوة؟ الحتة اللحمة هنا هي استوت وبقت تمام اهو. اللون ده اللي بقولكوا عليه. هنقلها على طبق التقديم. الريحة والشكل بقى لا يقاوم. شايفين الصوص اللي نازل منها ده؟ بجد يا جماعة خرافة. في المحلات بقى الكبيرة بيسووها على الفحم، يعني الشواية بتبقى متغطية طبعا، بتستهلك كمية فحم كتيرة جدا لأنها بتقعد كتير تستوي. بس كده هو ده، بس هو ده اللي هيخليها تبقى مدخنة، ده اللي بيديها السعر المبالغ فيه. لكن احنا ممكن نعملها عادي في البيت وبتدي برضو طعم حلو جدا وشكل برضو حلو جدا، وبدون التكلفة الكتيرة ديت للشواية. عملناها بطريقة بسيطة وسهلة قوي. واللحمة بجد يا جماعة زي الزبدة، زبدة طعمها ملوش حل. معلش بقى يا جماعة أنا مسكتها بإيدي من غير بقى لا شوكة ولا حاجة عشان أوريكي قد إيه حتة لحمة دايبة.
شايفين الجوسز دي اللي جواها؟ ممكن بقى تقدميها مع صوص الباربيكيو لو بتحبيه. بس والله يا جماعة هي مش محتاجة أي صوصات، هي لوحدها كده جنان. بجد يا ريت تجربوها. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، واستنوني في فيديو جديد إن شاء الله. مع السلامة.